احكي ويا علي. مقدم هاشم وياك. اذا انت صدق تقول جاي اقاتل، بس طلعني راسك. وين انت يا جبان يا كلب؟ مقدم هاشم، تخرج مع البوابة الشرقية، مع البوابة الشرقية. والله انا على ابوك، لا ابو البوابة الشرقيه، لا ابو اللي يسلم نفسه. يا كلب يا ابن الكلب، ولو الكلب انظف من عندك يا جبان. واذا تريد تعرفني، هذا مقدم هاشم، قاتلت في تكريت، قاتلت في سوريا، استهلني. هو جاي اقاتلك هنا يا جبان، هو بالموصل ما اريد احكي فد حكاية يا جبان. ناقشني. نحن ما نمشي على ما دام انت رافضي نقشك. لك انا ابقى رافضي، واني بطل زين، واني مجاهد. التاريخ يشهد لنا. واني من الكوت، والتاريخ يشهد لي. ولك والله لعبت بجثثكم، وهسه عندي خمس جثث، والله خمس جثث عندي، بس لو ما خوفي من الله لا قطع رؤوسكم، بس راح ادفنها كرامة لله. بس اقول لك اياها، واذا انتم زلم تقدموا علي، بس والله جبناء، والله جبناء، والله جبناء، وبس حكي فيكم. اتقدم لي يا جبان يا وسخ يا خنزير يا كلب. اختار اختار شيخ الحليل اختار. ولك احنا اخوة علي، احنا اخوة علي، احنا ولد زينب، احنا ابناء الحسين. لك جبناء، لك انتوا سعوديين، انتوا لقطاء. لك انتوا منو؟ انتوا جنسيتك شنو انت؟ لك انا عراقي وهذا بلدي. لك انا جاي ادافع في المنطقة الغربية، واني رجل شروقي. خل احكي لك اياها ولو انت بتعرف شنو الشروقي. انا ابن الكوت، انا ابن العمارة، انا ابن الناصرية، انا ابن السماوة. لك يا جبان، لك انا ابن الهار، هو جاي للغربية ادافع ودافع عن اهلنا السنة. يا جبان يا سعودي يا لقيط.